السلام عليكم البنات، صافا لاباس عليكم بخير؟ اموركم هانيه. اليوم غادي نقدم لكم واحد الوصفه اللي هي سهله ماهله، اللي هما لي مادلين اولا لي كاب كيك. بالنسبه لهاد الوصفه راها اقتصاديه وكتخرج لنا عدد كبير من هاد لي كاب كيك هادو اولا لي مادلين. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجوا 3 ديال البيضات صغار، اولا ممكن يكونوا عندنا غير 2 بيضات كبار، دونك اما 3 صغار اما 2 كبار. كنحتاجوا لواحد دانون فاني، كنحتاجو الكاس ديال الزيت، كنحتاجو كاس سنيده، 2 كيسان ديال دقيق الفورص، كنحتاجو 2 ساشيات ديال الخمارات وحده ديال الفاني، كنحتاجو لي بيبي دو شوكولا اولا شوكولات كوكيز، وكنحتاجو انا كندير النشا باش كتهششها كتجي فتيه مع تقريبا معلقه كبيره. كنحتاجو لي زيت ديال الحامض وشويه واحد المعلقه ديال العصير ديال الحامض اولا ديال الخل باش كيفشش حتى هو، ولا زيت باش كيحيد داك الزفوريه ديال البيض وزيت والطحين باش كيعطي داك واحد لاغيغو زوين. نبداو على بركه الله. كنشدوا البيض، كنديروا دوك 3 البيضات صغار ديالنا، كنديروهم في الخلاط. من بعد كنزيدوا سنيده ديالنا كما قلنا كاس، والعبار من الاحسن يكون بنفس الكاس، وكنخدموا الطراب ديالنا حتى كنباطيوهم مزيان. الا عندنا غير طراب يدوي كنديروه باليد، عندنا داك الطراب الكهربائي كنديروه بالطراب الكهربائي كيف ما شفتوا هنايا. ها هو طرب لينا البيض ديالنا مزيان ولا منسجم، وكنزيدوا الزيت وكنرجعوا نردوه عاوتاني كيطرب، وكنبداو نزيدوا من بعد الدانون ديالنا، كنبداو نزيدوه شويه بشويه حتى كيتجانسوا لنا هاد 4 ديال المقادير. دونك دابا ها نتوما كما كتشوفوا حنا كنزيدوا في دانون ديالنا. دانون كل واحد يدير على حساب النكهه اللي بغا. دي فوا انا كيعجبني ندير داك الياغورت اللي بالنكهه ديال الفلوتي ديال، يعني كيجيو فنين. انا كيعجبني ما امكن نحيد ديك الزفوريه ديال البيض وديك الريحه اللي كتجي عاديه ديال الكيكه، كيعجبني تكون من السما بشي نسمه زوينه، من نتمضقش داك لاغيغ د البيض والزيت دونك فوالا. في هذه المرحله هذه ممكن نزيدو داك الساشي ديال الفاني. انا كنديرها يا اما في هذه المرحله يا اما فاش كنكون كندير نورمالمون في هذه المرحله كان احسن مع السنيده باش كتطرب حتى هي مزيان. انا هنايا كنت نسيتها مي ماشي مشكل، انا غادي نزيدها من بعد. دونك كنديروا طحين، والطحين من الاحسن نديروا دابا حيت انا عارفه هاد الطحين هذا ما كي زعما مزيان بالنسبه ليا، اللي يلا شاري شي طحين جديد ما كيعرفوش واش كيشرب بزاف ولا لا، دونك من الاحسن ندير شويه بشويه. درنا الطحين ديالنا وغادي نديروا معاه دوك الخمارات، حتى هما الخمارات ضروري كما قلنا 2 خمارات، وضروري تغربلوا الطحين. ديجا راه كان مغربل عندي، والخمارات ها هما كنغربلوهم حتى هما لانهم كيكونوا فيهم واحد بحال واحد الحبيبات. دونك كنديروهم مزيان، كنحيد دوك الحبيبات اللي عندنا فوالا، وكنخلطوا مزيان جميع العناصر. كما قلت لكم داك الحامض كنا نقدروا نديروه قبل هما ولا زيت، ونقدروا نديروه حتى في هذه المرحله هذه، يعني ماشي مشكل، ماشي بالضروره نغسبكتيو داك الوغد. اهم حاجه هما دوك 4 المكونات الاولانيين اللي تطرب مزيان البيض مع السنيده وتنحسوا بهم ولاو كريميين، وعاد كنزيدوا لهم ديك الزيت مع دانون، وعاد من بعد كنزيدوا دوك النواشف. دونك كما كتشوفوا احنا كنخلطوا جميع العناصر مزيان حتى كيمتزجوا لينا مزيان. هيا النشا اللي قلت لكم، نشا تقريبا واحد المعلقه كبيره. النشا راه كتعطيها واحد المذاق، ماشي مذاق، واحد لا تيكستور رائعه. فاش كتبداي تاكلي داك المادلين كتحسي بها مفشفشه. شوفوا كيف، شوفوا العجينه كيف زوينه، ها نتوما ما كتقطع لناش، شفتوا؟ دونك هنا كنعرفوا بان العجين عندنا ناجح. هنايا كنبداو نعمروا في لي ساشي ديالنا. دونك كنديروا عينا ميزاننا، كنديروا 3 ارباع كنعمروها باش كنخليو ليها شويه ديال البلاصه فين تنفخ ما تفضلناش على الجنيبات. فوالا كنعمروهم بحال هكا كما قلت لكم، ما كنعمروهم حتى الفوق، كنخليو لها البليصه فين تطلع وما تفيضش على الجناب، وكنزيدوا من الفوق ملي كنعمروهم بحال هكا. فوالا كنقادوهم
من بعد كنزيدو الا عندنا الا بغينا نديروهم بحال دابا بالكونفيتير. انا حيت ولدي كيعجبو الشوكولات، دونك انا درت غير الشوكولات. ممكن بحال دابا بالكونفيتير كنعمر واحد شويه، كندير واحد المعلقه صغيره ديال الكونفيتير وكنعاودو نعمر واحد شويه من الفوق، باش ملي كتجي تاكليها كتلقاي الفوق كتلقاي الوسط عامر بالكونفيتير. هنايا كما قلت لكم كنعمروا 3 ارباع وكنبداو نديروا لي بيبي ديال الشوكولات ديالنا من الفوق. فوالا كنكملوا هاد المراحل، هاد التعمار ديالهم كاملين. فوالا ها حنا عمرناهم، درنا لهم الشوكولات كوكيز ديالنا. كندخلوهم للفران على درجه حراره ديال 180. كنطيبوا، ممكن ندير لهم من التحت ومن الفوق. انا كنديرهم من التحت حتى كيتحمروا، عاد كنديرهم من الفوق مده ديال 20 دقيقه تقريبا. ها هما كيجيونا لي مادلين ديالنا، كيجيو هشاش منفوخين، يعني لا في المنظر لا في المذاق كيجيو رائعين. كنتمنى انكم تجربوهم تردوا عنا. بالنسبه لهاد المقادير هادو عطاونا 24 حبه، دونك يعني اقتصاديين. كما قلت لكم 2 ديال البيضات كبار اولا غير 3 ديال البيضات صغار كيعطيو هذا المجموع كامل ديال 24 وحده، وكيجيو فنين رائعين. وكننصحكم انكم تجربوهم وتشاركوهم مع احبابكم. اللي عجبو هذا الفيديو هذا يشرفنا بالدخول ديالو للقناه والاشتراك.